الحين اكثر اهتمامات المراة السعودية الجوال يعني تقريبا، okay؟ اوه، اكيد. ودي اسالك يعني وش ممكن تكون نغمة المراة السعودية في ظروف معينة، وانت بيك تحكي لي يعني ممكن. طيب okay. طيب مثلا نغمة المراة السعودية بيك تقول لي قبل الخطبة. هلي لا تحرموني منه. الله. طيب بعد الخطبة. احبك ليه انا ما ادري. طيب بعد النظرة. انت اللي بحبه انا. الله. طيب جاء وقت الملكة، بعد الملكة. والله وتحقق منايا، شوفوا حبيبي معايا. الله. طيب بعد الزواج. أبكي على ما جرى لي يا أهلي. طيب بعد 10 سنين من زواجهم. غرامك مزيف ضميرك عدم. حلو. طيب بعد 20 سنة من زواجهم. طيب بعد 20 سنة كفاني عذاب، الله يجازيك بأفعالك. طيب حلو. طيب إذا مات. أوه عاد إذا مات تقول له نحمد الله جات على ما أتمنى.